عشان ما بنحبهاش. وفيها تواصل كتير سخيف. فانا مع تعليم التواصل، بس مش بالطريقه دي، مش اللي هي one size fits all. لان هو هيقول هنا دلوقتي بسرعه، هيقول جمله، هيقول اعمليها بسرعه علشان يلحق ابنك يبقى ماشي مع اقرانه. جمله طبعا تخلي اي ام يا نهار اسود، ماشي مع اقرانه، وبعدين تبص على ابنها كده تلاقيه قاعد عمال يلف وبتاع، اقران مين؟ طبعا جمله توتر جدا. ليه يقول كده؟ وليه اصلا يقول حاجه impossible؟ انا ما فيش كومنت مكتوب هنا قالت، لو واحده قالت مثلا انا عملت كده وابني هي بقى اجتماعي قوي وهو دلوقتي عامل حفله، مستحيل يعني انا مع التواصل اذا كان موضوع الاقران ده مش دعوه بيه. اقران ده انت بتحط عليها ضغط ليه؟ اذا كان انا اصلا عندي يعني هي اسمها كده، يعني اسمها اضطراب، اسمها حاله عصبيه